السلام عليكم. بعد ما تعرفنا على كيفية الانخراط في البوابة الجديدة ضمان بحري، دابا اجي تشوف كيفاش تصرح بالبحارة ديالك في هذه البوابة. اولا مجهز السفينة او اللي كينوب عليه خاصو يدخل مبلغ المصاريف في البوابة الالكترونية في فضاء مجهز السفينة. ودابا انتبهوا مزيان، المصادقة النهائية على طاقم السفينة ومبلغ المصاريف كتكون قبل 15 من الشهر الموالي للرحلة. هذه المصادقة كيديرها مجهز السفينة أو من يمثله. في حالة تأخر المصادقة النظام المعلوماتي كيسجلها أوتوماتيكيا من بعد ما كتسالي المهلة الزمنية، أي 15 من الشهر الموالي للرحلة. حاجة ضرورية نردو ليها البال هي في حالة كان التغيير في أفراد طاقم السفينة، شي واحد زاد أو شي واحد نقص، مجهز السفينة أو اللي كينوب عليه خاصو يعلم الجهات المسؤولة في قطاع الصيد البحري باش تقوم بتصحيح هاد البيانات. ومن بعد bien sûr هاد التصحيح كيمكن ليك ديك الساعة تصادق على الطاقم التابع ليك على البوابة. والمزيد من المعلومات يمكن ليك الاتصال على مركز الاستماع في الأرقام اللي كتظهر على الشاشة. ايوا نخليوكم على خير.